اكلها اكلها. الريد انا بول. جيت هون مشان اسب. خلاص خلاص خلاص. انا فتت هون مشان اصبح. خلاص خلاص والله. حرام الريد. طب حطي لها اياها الريد بول بالثلاجة عشان ما عشان اسمع. عشان ما تسخن. قسما بالله وما تسكت يا حسن يا رد. يا الضفدعة، يا يا حسن وجه رد. البرمة. حسن رد. ينال. ولا والله عيب. احنا اصحاب صح حسن؟ ما عندكش العود، اسمعني. حسن. البنت تتكلم، ما كانش دخلني. وكان صار لي ساعة معاك. ضرب الطم ما تدويش. صح. دمي. عندكم مستوى. احنا اصل المستوى. انت ولك الخرا. احنا اسمنا مستوى. انتوا الخرا مو مستوى. وك احنا يا دمنا. خرا لا تغلطين. ما غلط. هيام. راح العب انا ضدكم انتوا الاثنين. لا لا بقبلش طبعا، بنت تلعب ضدنا لا. لا اكيد بنت تلعب ضدنا لا. خايفين؟ لا تخافوا. solo solo العبي. سولو كل واحد لحاله. لا لا لا. لا مستحيل تلعبي ضدنا. من الرجال؟ من الرجال انتوا، فليش خايفين؟ مو احنا نلعب خايفين، ما يصير نخلي البنت نلعب ضدك؟ لحالها. لا. لا لا حبيبي، انا ماني بنت، انا عبد القادر الجيلاني، انا ماني بنت. مين هذا عبد القادر؟ والله ونعم. صاحب المحل جيلاني. تحت. يلا العبوا ضد. لا. لن اقبل بنت ولا- لحالها. لك انا ماني بنت، ماني بنت، انا منو قال لك انا بنت؟ ماني بنت، انا متحول. دقيقة، لا مو انا، انا انا لا مو انا، هيام. بس انسى، ما عاد بدي العب معاكم، خليني اشوف رابع. الله يخرب بيتك. وبيتي. انسوا، انا هيام والله هيام. بديت اشك يعني صراحة انا. لا ياخذك انت الثاني، ابلع mute. دقيقة، شو بديت اشك؟ يخرب بيتك انت الثاني، ابلع mute ثاني. جيبي معك يعني اي حد، فاهمه؟ جيبوا معاكم انتوا اي حد، انا فايزة فايزة. جيب معك اي حد عشان نفوز عليك، يلا. صح؟ هيام تبين بنت ولا ولد؟ اللي جبتي ما عندي مشكل. okay. يا my friend لقيت لك عروس والله. منو؟ بتحبك. منو شيفينا. سيد؟ هذه ما غيرها صديقة شيفيلا شيفيلا. صفي الشفيرة اللي نعرفها. ايه كلمني الصبح وقال لي حسن عنده مصاري، قلت له ايه، فقال لي خلاص ما عاد بدي ديمير، بدي حسن. يا اخي وانت يعني ما لقيتي الا هذا الانسان؟ لك يا اخي حبك شبيني، الحب الحب. يعني انا ناطر لي 40 سنة واخر شيء طلع لي شفيلة؟ وش فيه شفيلة؟ ايش فيه حلو؟ كويس. لك جاب فيك العيد، نسيت، قال بدي إيه ولا شيء، ما بدي شيء. لا يكون الفاكهة. ايه. الله لا يوفقه. الله ياخذ. العبوا العبوا ضد بعض، هيني جاي. okay. لا، وين وين؟ الله لا يردك. خلص انقلع. زقت منكم، طيروا. يلا. تقلدمهم. بدي اقعد، خلينا نشوف guest اقل ما فيها. زقت منهم، ما تقلدمهم. شفيلة ومثيلة. Hi. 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 Bye. Hi. استنى خلينا نشوف guest، نشوف guest نطلع معاه يا اخوان. زقتهم زقتهم جد، مو طبيعيين. اسرع دقيقة. يا اخوان خالتي تسلم عليكم. خالتي. Hi guys. الله يسعدك يا خالتي يا رب. كيفكم؟ الله يسعدك يا رب. اشتقت لكم. الله يسعدك يا خالتي، شكرا. شايف انت حارمني من اللايفات. والله زمان يا خالتي. كبسوا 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 خالتو، كبسوا. زمان. هم رح يعرفوا، بس احكي لهم تبعت كبسوا كبسوا. تبعت كبسوا خالتي، تبعت كبسوا كبسوا، جاي عندنا زيارة. شو أيوة. تبعت كبسوا خالتي؟ ايه تبعت كبسوا كبسوا. خالتي. بدي افتح قناة، ولهلا نفسي افتح قناة. خالتي عندنا زيارة ما شاء الله. طب خلينا افتح قناة. خالتو نرجع نفس طب خذ تصويت من الجمهور. لا فيش تصويت خالتو. يمكن بدهم. خالتو انا اسمعوا، لا لا تشيفوا تشيفوا علي. دقيقة شوي، انا خالتي والله. تحكوش معي. يا دوب متحملكم. مع 2000 شخص ماشي. تفضل يلا احكي، شو بتحب تقول؟ احكي لهم طيب. السلام عليكم. أحلى fan. خجلتوني. بتقول لك والله. خجلوكي قاعدين بضحكوا عليكي. خجلين قال. بعدين مع الليلة. طيب يا جماعة، رند تلاي بنات خالتي، شو اخباركم بنات خالتي؟ الحمد لله. طيب بتصيري تركزي انتي تتوتريش. شو بتحبي تحكي كلمة للمتابعين؟ أحبكم، إيش تحكي لهم؟ يلا ودي. أحبكم جدا جدا من أعماق قلبي عائلتنا. طب أسألكم سؤال، أسألكم سؤال إذا سمحتم. يلا عادي. استنوا شوي. شو أكثر إشي بتكرهوه بابن خالتكم ينال؟ عرقك. يا اخوان عشان البشرة عندي بتزيت، بتدقر خلص. طيب انتي؟ مش عارف. لا لا. نسونجي. انا نسونجي؟ yep نسونجي، نسونجي. لما شو اسمه كنان فتح live كان يحكي عن هيام، فانت نسونجي بشكل عام يعني. طب ايش اكثر، مين بتحبه اكثر؟ انت ابوك ولا امك وليش؟ وانت ابوك ولا امك هو وليش؟ انا بدي احكي على ال live؟ لا ما هحكي. طب انت ترى انت متصالحه مع ذاتك، تفضلي. بابا. انا كمان بيخاف علي. بتحبي ابوك اكثر؟ وانا. خالته! تعال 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 خالته، تلاقي بتحب ابوها اكثر، بتحب ابوها. تفضلي. هديها تري تلاي. بس حبينا نسوي فيك مقلب. طبعا مو مني الفكرة، منها. مين رغدة يا اخوان؟ مين رغدة؟ عند امكم بترجعوا، يلا يلا انتوا قاعدين، يلا ولا واحدة اشوف. نطلع مع النسوان. عندكم طوشة بالدار؟ لا يا اخوان، بس اخوان طلع طلع طلعوا قزاز. فوت مع رغدة live. مين رغدة؟ اعطوني حسابها دقيقة شوي. يا اخوان مين رغدة؟ بحبك وحشتيني يما. خالته وطوا صوت ال live. غيث شكرا. مين رغدة؟ رغدة، ايو ايو ايو، هي نفسها ولا واحدة ثانية؟ اشوف رغدة، رغدة بعدين. يسعدك عمي، عمي الغالي، عمي شو اخبارك؟ حبيبي الله يسعدك عمو، يسلم عليك المتابعين. حبيبي. الله يسعدك. ابوها لتولاي يا اخوان، عمي ابوها لتولاي. شو اخبارك عمو؟ الله يخليك. شو بتحب توجه كلمة للمتابعين عمي، ما دام انتم ما شاء الله ما ضلش حد بال live. احلى متابعين. الله يسعدك عمي يحيى، غالي علي والله. اهم شيء انا. الله يسعدك يا عمو يحيى والله غالي. دير بالكم على تولاي. الله يسعدك يا عمي، تفضل علينا امانه. الله يسعدك يا رب. انا عندكم. الله يسعدك خالتي. أنا نايم. عمي الله يسعدك يا خالتي، الله يسعدك. هلا بالشباب. عندنا الخصوصية عدم يا اخوان، احنا ما في خصوصية للاسف الشديد. عمي ماخذ خالتي، عمي يحيى متجوز خالتي اخت امي، وعمي اخو ابوي، فاحنا كثير صحبة مع بعض ما شاء الله، ترابط اسري وتفكك اسري مع بعض. يا اخوان سكروا ال live، طب سكروا يا اخوان، سكروا الدار، يعني بس تعرفوا شو تعملوا؟ سكروا الباب عشان ما اسمعكم. يا اخوان الباب، يعني انتوا سامعيني من هون ومن هناك يا يما. الباب، الباب يا جماعة، ما بديش اقوم، في عندنا ناس. الله يسعدكم يا رب. ادخل مع رغدة، رغدة مش مين رغدة، بس اعطوني اسمها. يعني انت كبني ادم بتكتب لي رغدة، في مليون رغدة بالعالم. ايش اسمها؟ ابعث guest لرغدة account الثاني. مين رغدة؟ رغودة؟ ايش اكتب يعني؟ ايش اكتب account ها؟ رغودة. يا اخوان مش طالع لي، يعني انتوا بس بتكتبوا بس اسماء، مش طالع رغود. ها يا اخوان وطوا صوتكم يما، يما مشان الله خليهم وطوا صوتكم، يا الله وطوا صوتكم، فاتح live في 2500 بني ادم، وطوا صوتكم يما. نعم ماما. يما وطي، انت مين عندنا بكل الدنيا؟ نعم يا ماما، عندي صحباتي اليوم جايين. يما مشان ربك يما، وخالاتي وعماتي بنت الحلال، ايش في يا زلمه؟ ليش انت هيك بتأيد؟ يا بنت الحلال مش فاتحين live، انت فاتحه live وحطيت لي 4 شاشات، 4 تليفونات شغالين على التليفون. يعني طيب بعدين سكروا الباب. طيب كل شيء بفتح. عمي يحيى شو بيسوي عندنا هسه؟ وابوي وين؟ وخالي. بس اسمع علي، كمان في الي صاحبه بدها تيجي تسلم عليك، عادي بيصير؟ لا. عن جد والله لا، حابه تسلم عليك. لا تحرجنيش. لا ما بمزحش والله، لا تحرجني. شايفين سمعيتك. الله يسعدك يا رب خال، والله شكرا خالتي. اعطيها تحيه. الله يسعدك. اعطيها تحيه. مرحبا خال، اهلا. الله يسعدك، الله يسعدك، يا اهلين والله. الحمد لله رب. ايوه هيك جلس معصب. خلاص مش معصب والله. الله يسعدك. يعني شايف هاي صديقتي من عمان. الله يسعدك. ترحب فيكم الله في بث ينال و الله يسعدك يا رب والله، شكرا شكرا. دقيقة يخرب، الله يسعدك يا رب. هاي خالته ام عمر. ام عمر، خالة ام عمر، الله يسعدك. عمر من عمان. الله يسعدك، نورينا. اليوم رح ندوشك اليوم. لا خالتي بتنورينا والله. متابعين. لا والله هينا كنا على حسابك والله. يلا بالتوفيق. الله يسعدك يا رب والله. والله مزعجينك. لا والله والله لا. مزعجينك من لا والله مش لا لا والله. لا والله لا والله، الله يسعدك يا رب، تنورينا. الله يسعدك يا رب، الله يسعدك يا خالتي، شكرا لك، شكرا. الله يسعدك يا رب، شكرا. يخرب لي بكشوا علي يا زلمه، بكشوا علي. هاي شخصيتي الضعيفة طلعت. شفتوا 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 كيف ضعيف شخصية بحت. طب يما سكروا الباب، عندنا كثير ناس. أمي كل جد دقيقة خلينا نسكر الباب. يا اخوان R مع نجمه، اسم بنت R مع اسم البنت R مع نجمه. يا اخوان طلع طلع يا الله بشرتي تتعب حرفيا. R R A Y V V R R A Y V V. هيها مين رغد هاي؟ Invite. مين هي رغد؟ تعرف قديش ضلوا قاعدين عم يبعثوا لي اطلعي معي يا نال، اطلعي معي يا نال، اطلعي معي يا نال. الله يسعدك، مرحبا. اهلا وسهلا. كيف كيفكم guys؟ انت من وين رغدة؟ انا من سوريا. انت من وين؟ انا من الاردن. اهلا وسهلا. انت شو بتقدمي؟ محتوى هادف جدا. وانا الحمد لله. الحمد لله. شو محتواك؟ انت اول شيء محتواك، انا سالتك. هلا انا هلا فاتحة معك من حسابي، هذا محتوى مو هادف جدا، كنت عم بمزح. فاتحة معك من حسابي ال spam يلي هو بنزل فيه اي شيء هبل، بس عندي حساب تاني هونيك وقتها بنزل. ايش الهبل وايش الهاي؟ يعني بتعرف هدول الاغاني تبعت الترندات اللي كتير قديمة من 2020 وهيك، انا بقعد بصور عليهم مرة ثانية وبعمل الترندات القديمة وهيك بس. Okay. Yeah وحسابي هذا انا مخطط لقدام يكون محتواي الاساسي. الله يسعدك، كملي عادي عادي، متقبل عادي عادي. لا والله عادي، كملي كملي عادي، بسيط بسيط. لا تفضلي تفضلي. وحسابي الثاني بسوي فيه more like lifestyle content creating. Again again، شو قلتي؟ More ايش؟ Lifestyle content more creating. لا عند more. More like. Okay okay okay. More like. خلاص okay، بدك احكي. Okay تمام تمام، nice nice. Okay، وايش تعملي؟ Content creator. اها. Like what? You want me to speak in English? بحياة امك لا، no. Okay. مثلا makeup، outfit، طبخ، رسم، هالحكي كلياته. حلو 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 حلو. وانت شو بتساوي؟ شوف انا بطبخ. انا درست شيف 3 سنين ان شاء الله. ما شاء الله. ووقفت، بعدين حولت هندسة، وحاليا على التيك توك. بتشتغل بشهادتك يعني؟ لا والله بشتغل بدون شهادة. ما هي هاي المسحة، انه انت كنت مهندس، كنت عم تدرس هندسة وبعدين عم تشتغل انه على التيك توك، فانه هاي المسحة يعني. اذا سلمى علي، سلمى علي، الله عليك مزحة فهمتها، ويسعد دينك. الله يسعدك يا رب. الله يسعدك. انت وين اكثر شيء active؟ على التيك توك؟ على التيك توك اكيد. احسن ناس جماعة التيك توك. بس بدي اطلب من المتابعين يا اخوان، وقفوا لي الكومنتات اذا سمحتم، وقفوا لي الكومنتات. طيب R نجمه. يا نجم. انت من سوريا، وين عايشه؟ انا هلا عايشه بهولندا. هولندا عرفتها. عرفتها؟ وصلتك على الخريطة يمكن بظن. عرفت عرفت. عمي بتعرف وين؟ وين؟ بالمانيا. لا. والله. لا. عمي اخو ابوي. لا. اقسم بالله. مستحيل. بالمانيا ببرلين. لا. اقسم بالله يا بنت الحلال. ما شاء الله. الله عن جد ما شاء الله، عن جد ما شاء الله. الله يسعدك والله. لا حول ولا موجود. قوة إلا الحمد بيجي لله. عندنا زيارات، بس هو اخر فترة مقصر يعني، بنزلش، شاف حاله عليه. لانه عم يعني بالاخر بيضل كل العمام هيك. يخرب. لا عمي منيح، عمامي بجنن. على فكرة انا عمي عندنا. فضحتك. والله عندنا كل العيلة. طيب. الناس عندي عم يحكوا شيء. شو بيحكوا؟ احكي لي. احكي لك؟ اللي كنت تعمل repost ات لفيديوهاتي، هلا كان عندك crush علي. انا؟ لا وحياة امي، دقيقة انت شو؟ لا الله يسعدك يا رب. لا مو مشكلة، عادي يعني، أنا بحب ال fans ات تبعاتي، فأنت واحد لا من لا عفوا، لا لا والله لا، دقيقة، أنا اقسم بالله ما عملت تدرديش عليهم. افتح account، اشوف account ك الاصلي، اشوف. اشوفه. والله ما معي تليفون تاني صراحة أورجيك إياه. عندك تليفون تاني؟ والله فقراء الاثنين معناته، خلص لا. ما في مجال. والله الفقر فقر عام. فقر، والله. طيب، انت بتعرفيني من قبل؟ لا والله أول مرة بشوفك الله يسعدك، الله يسعدك. 20 سنة. 20 يعني، يعني قريب. وانت؟ يا اخوان ما نخسر عشان في 10 جولات احنا معنا والنات. انا قديش تتوقعي؟ كمان يعني maximum 22 سنة. maximum و minimum؟ 21 سنة، يعني هو يا 21 يا 22. انا 22 والله. والله؟ شفت كيف؟ maximum 22. الله. 24. انا؟ والله العظيم 22. okay، ورجيني هويتك. يلا استني، مع ماما. مع ماما. بينت لي عن جد انك ما تخطيت 18. والله مع ماما، جد مع ماما. اعطيك معلومة، انا ضيعت هويتي 3 مرات. على هيك مع ماما. عشان هيك. وبابا اذا عرف اني ضيعتها راح يضربني. بابا وماما، بابا اذا عرف ماما حتعصب. عامل repost على فيديو إلها. اي فيديو؟ اي فيديو عامل له repost؟ انا عامل repost يا اخوان والله العظيم؟ لا. لا تحلف. اقسم بالله يا بنت الحلال، يعني انا يعني لا مش عامل repost. guys حتخلوه يفوز؟ يا اخوان احنا معنا 10 win ات، اذا سمحتم هذول قاعدين بنجمع فيهن بالموت بالموت يعني، وهي بتقولها guys بصير نفوز. guys guys رح تخلونا نخسر؟ ها خلص okay الحمد لله، شكرا لكم يا اخوان، شكرا شكرا. يا هي القفازات، يسعد دين هولندا. معاذ شكرا، ليلى شكرا، زين شكرا، اقسم بالله. يسعد دينكم. انا مش انا اسمي اسمع، انت ما عندكيش تليفون ثاني جد؟ والله ما معي. تليفون ثاني. عشان يمكن عشان ما تحسنيش ان انت اغنى مني فبدك تكوني فقيرة زيي. بس انا يلي اعترفت اول شيء انه انا ما عندي تليفون تاني. لا ما انا عندي تليفون ثاني، بس عشان ما احسسكيش انه متكبر. بس طافي. يعني يا ريتك ضليتك محسسني انك انت مالك متكبر وما حسسني انك انت غبي. دقيقة استوعب شو بتحكي. أنا غبي؟ صباح الخير. أنا غبي؟ لا ما حكيت هيك. بمزح يا زلمة، والله أنا زي أنا والله نفس الإشي، بس بمزح يعني من مجرد okay. العم بالاصول، سوريا والاردن واحدة حره ابدية. الله يسعدكم يا رب. اها. والله ما حكيت شيء. خفوا يا اخوان شو. والله تشرفنا جدا اقسم بالله. لي الشرف والله. كانت خلص هسه بضيفك. محادثة ممتعة. الله يسعدك يا رب. وهسه بضيفك من account ك الاصلي ان شاء الله تعالى يعني. ان شاء الله. الله يسعدك يا رب. اوعك قلت لك العشوائي مش عشوائي، ديري بالك من الناس المعشوائه، لانه في كثير ناس عشوائي مو مناح. تمام؟ اها. اتفقنا؟ اتفقنا. تخوثيش علي. وصلت. الله يسعدك. مع السلامة. بنت العم. بنت العم، ابن العم. الله يسعدك. انتوا خلص يا اخوان، يعني انا يا اخوان moderator وين؟ اول شيء من اليوم اقسم بالله من وراء هذا الموقف اللي صار يا اخوان مش اشي حلو. وين ال moderator؟ المفروض ال moderator مركزين يا اخوان، يعني هاي اللحظات لازم توقف الكومنتات. خلص الناس مش هي مش هي يا اخوان، عيب، ما هي طالعه معنا بالنهاية، يعني طالعه معنا خلص صارت طالعه مش هي، ابصر شو يا اخوان، لا ما بزبط. هي في ناس بتحكي عنها هي. نيلة يسعد دينها، شكرا شكرا نيلة. الشيخ ما راح اطلع معه اليوم، عندي كل الدنيا هون بالدار، ما ضلش حد بالعالم، بس يسعد دينهم والله منورين، وانا مش منزعج. صاحبية امي بتنوري، انا هسه بطلع بروح عادي، بسكر ال live خالته والله، كل شيء ولا زعلك. خلينا نشوف مين هاي moderator. من اليوم راح نضيف ناس moderator جداد كمان فوق الناس الموجودة، راح نضيف كمان moderator. استنى شوي نشوف guest. بحبك. السلام عليكم. وعليكم السلام. غادة؟ ايه. من وين يا غادة؟ من تونس. بنال، شو اسمك؟ بنال؟ اسمك؟ انا من تونس. انا بنال من الاردن. تشرفت. الله يجزيك يا رب. غادة انت معك قصر نظر؟ ايه مراش. قصين. طيب انه كم يعني شو بتعملي؟ كيف امورك؟ الحمد لله، انت شو اخبارك؟ والله الحمد لله رب العالمين. شوفي موضوع فترة كهو مبدئيا. كهو هذيك هي ايش عندك؟ يعني هذا اللي عندي مبدئيا انا. ايش تعرف تونسي غير كهو؟ عندي صديقات، عندي صديقات من تونس. okay. انت من تونس؟ انا من تونس. برشا. برشا برشا، غير برشا كهو فمشا. يعني الحمد لله اموري تمام. انا انتم غير هسه. احنا هسه، تعرفي كلمة هسه؟ نبغيك، عندكم كلمة نبغيك؟ لا ما عندناش، ما نقولوش الجزيرية ديك يقولوا نبغيك. بالمغرب صح؟ لا بتزاير، بتزاير ولا المغرب هما كيف كيف متشابهين اكثر. مين بداير؟ مين بداير؟ تزاير، تزاير. الجزائر. الجزائر، نسيتي لغتنا. سريعة سريعة صح. الجزائر بلد جميل، بلد بحبه كثير الجزائر، تونس والمغرب. انت جيت لتونس قبل؟ لا. وتزاير رحت؟ لا. لوين رحت؟ بس المغرب. المغرب برضه لا، للأمانة يعني ما رحتش، بس أنا بحبهم. المحبة كأنك مشيت لهم بالضبط. الشغلة مش بإني زرت ولا ما زرت، الشغلة إنه أنا قلبي وين موجود؟ بالمغرب العربي موجود، يعني موجود بتونس، بالجزائر، بالمغرب. خلص هناك أنا بحس بالانتماء. فهمتي؟ حتى انتم شعب كويس برشا الحقيقة. والله شو بتعرفي عن المغرب؟ انا ما قعدتش برشا في الاردن، juste. انت جيت على الاردن يعني؟ مطار وتعديت. وين تعديتي؟ وين رحتي؟ تايلاند. واحنا يعني محطة عبور هيك بالله بدون مو انتوا قطر. بدون ما تشربي فنجان قهوة عندنا يعني بالله. والله. انتم اشخاص كثير طيبين. لا لا لا، هذا مش منطقي غادة. غادة هذا حكي ما بصير. شو؟ بشو تايلاند احسن منا؟ بشو؟ ما بعرف، ما هيك انا بتعرفي اقل. المرة الجاية رح اجي، المرة الجاية رح اجي والله، انا عجبتني الحقيقة معك والله رح اجي. طب اسمعي. شو؟ اذا بفوز عليكي بحكمك، اتفقنا؟ شو تقول لي خوف طيارة؟ والله ما عندي، اللي عندي حتى في تايلاند وربحت. راح احكمك. تاخذ طيارة تنزل على الاردن، ما في خلص. صعيب. شو صعيب؟ صعيب صعيب. صعيب. صعيب صعيب. ان شاء الله الحقيقة رح اجي معك. طب شو بتعرف عن الاردن معلومات عامة؟ عندكم البحر المالح هذاك. البحر المالح اللي ما تغطسش فيه هذاك، اللي حتى كي تعوم فيه ما تغطسش. انت ما شاء الله بتعرفي كل معلومات عنه الا اسمه البحر الميت. البحر الميت هذاك هو البحر المالح. ما لقيتش اسمه مالح ولا ميت، المهم تعوم ما تنجمش تطفى فيه. اخوان ما نخسرش. Welcome, thank you. محمد شكرا الليلة خلص روح. ارحب، thank you حمد. جيب يا اخوان. ها Triple guys. طيب يا خالتو شوف اخر جولة. عندكم مكان كثير حلو. ايش؟ Thank you حمد. هو في صحراء، وادي رم، وفي اي في سوان هذيك. ان شاء الله ان شاء الله. بس حابب اسال، ما انت حابب اسال اذا كان غالية ولا مو غالية. اجوا قديش عندكم سعر كيلو الطحين؟ لا هنا بلاش فلوس في تونس. مش غالي، مهم اقول لك بفلوسنا تفهم؟ اعطيني بالدولار. ولا شيء، 1 سنت. انا لقيت اللي بوش. يقولوا 1 دولار. اعطيني اياه. 1 دولار يقول. ليه 5 دولار يصير غالي؟ 1 5 دولار؟ 3000 هذيك هو. حمد thank you. Guys مع بعضنا الجولة. ايه 1 دولار، 1 دولار. والله مش غالي عندكم. سارة شكرا شكرا. Thank you حمد. هنقضيها بوس الليلة، الله يسعدك يا غادة. وانتم كيفاش عيشتكم؟ تفضلي كملي عادي. لا والله عادي، انا عيني قاعد. شبيك؟ انه يعني نسيت تعمليها عادي. كملي. لا والله هيك قاعدين. لا اكيد ممكن راح اشكره معناتها. اكيد طبعا. لا والله انا بقول لك يعني كملي عادي يا عيني. ها او باسوك. لا الله يسلمك. نكمل؟ الله استغفر الله. يا عبد. ايش الجولة؟ نايلة يسعد دينك. جولة. يا اخوان ما نخسر، تعب سنين. Guys guys please. ما عندك بوكس قديم؟ قارص. بوكس قديم؟ ترى سامعينك. ايه بعرف انتوا سامعيني. تعب سنين. 11 وين؟ بحكي معهم الاشارات. ما شاء الله كنت خرسة قبل هيك؟ ايه خدمت في الترجمة. لانه حسيتك يعني عارفة. والله nice، حبيت. يجحفلون. ست. يا اخوان نركز. كان عندنا غيمة، كان عندنا غيمة. اسمع ما نخسر اخوان، غيمة وقفاز، غيمة وقفاز 11 وين؟ وحده. Thank you. غيمة وقفاز. الله يخليك يا عمد. يسعد دينك. زدوا وقت، زدوا وقت، وعندهم بوكس، ما عندنا بوكس. يا عين قفازين. كيف؟ ليش يخرب؟ سارة شكرا. معناش بوكس نحن، معناش. ارحب، حيك يا حمد. بص بص يا اخوان، دقيقة دقيقة. استي شكرا. يا اخوان ما نخسرش كثير ما قراب. عنده شيء، ما عنده شيء، ما عنده شيء، ما عنده شيء. ارحب، thank you حمد. مدغشقر. هو لا يمثل. 1-0. Thank you حمد. بسم الله. ما عندنا ولا شيء. علق بالوقت الغلط، يسعد دين راسك. 3 قفازات، شكرا شكرا يا اخوان، يسعد thank you حمد. ما كان عندنا شيء، كان واحد شخص فيكم قال لي قد score. ايش مالك غدا غدا؟ ما عندنا ولا قفاز ولا score ولا شيء. thank you thank you حمد، الله يخليك ويرزقك يا رب. thank you so much. خلص انا ضفتك. جحفلة جحفلة جولتين. يا حبيبي احكام؟ ايه. احكام. ما قلت احكام. ما العب. لا. Be careful. نحيلو البنات. ما عندناش حتى بك. ساش مش موجود. ناقص منهم، بخاف منهم انا هسه بكون جايبه. لا ما بتخاف، كيف انت رجال ما بتخاف؟ ايه؟ عفوا. لا شو هيك كان راحوا البنات. بس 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 بس. حتى مرورك. احنا بنفوت جولة بدون ما نسأل. ايه. غاد اسألك سؤال، قديش انت بتتوقع عمري؟ سارة شكرا، شكرا لك سارة. 25. ما بين عندي انا اسف. انا قفاز، لا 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 مش. كايس تكبيس مع بعضنا، تكبيس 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 تكبيس. 25 28 maximum maximum. حاتم thank you. اخر جولة رح تكون orange guys. على الاغلب، على الاغلب اخر جولة او 2.5. بعدين انت كم عمرك؟ قديش توقعي؟ ما بتفوت 28 maximum. maximum 28. الله يسعدك يا رب. انا لا مش 28، انا 22. قول 25. قديش؟ 2. 22؟ مو بعيد. انت كم؟ العمر كله. انت اتوقع انت 25. 24. more more اكثر مش اقل. 26. اكثر. 27. 28. حتى هكا شيء. شو هكا؟ 30؟ yes. ما شاء الله، مبينة أصغر مني. مو هيك. يعني مبينة من جيلي. ايه من جيلي كمان، مانيش قديمة. شنو يعني old school انا؟ انت من جيلي، انت من جيلي. إيه؟ طبعا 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 طبعا. شنو 30 ماني old school كمان. صح، صح والله انا شنو صح. يا اخوان ثمان وردات. 30 قديمة ولا؟ لا والله ما انت قديمة. بتعرفي شغلة؟ قول. اقسم بالله من اكثر اللهجات اللي بحبها جد لهجة التونسية، كثير لطيفة. والله حسن. كل شخص تونسي تعاملت معاه اللهجة كثير هيك حلوة يعني، فهمتي؟ ربي يخليك، thank you guys. كل شوي بتحكوا كهاو، كل شيء كهاو كهاو. هذيك هي كهاو، ما عاد نجيو في الكلام نقولوا كهاو. فهد هاي يا اخوان ثمان وردات، انا مش شايف اذا جبناهم. ثمان وردات، 8 8 8 8 8. ورد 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 بوك old school بلي سيء. نحكي بالاشارات كيف يعني. هسا 4، هسا 4. thank you. ورد ورد guys، ورد. وردتين، ورد ورد ورد. الله يخرب. تحلل حمد، thank you. تحللهم ال double، هو تحلوا double ولا ما تحلوش؟ قد ايه كنزل؟ زلمة كل الدار فتح، انفتح عنا ال double. احلفي. guys يد يد على ال double. thank you حمد. نور شكرا. يا زلمة بالوقت الغلط اجوا يا زلمة، الله يخرب. ما في عنا قفازات، ما في عنا قفازات. اخر جولة، اخر جولة نطلع فايزين ننتهي. ويعني غادة خلص اصلا غادة قلبها راح يكون لطيف وتفصل الجولة. سارة شكرا. ما فتحوا ال double اكيد. فتحنا ال double. يسعد دين نيلة ويسعد دين ملاك ويسعد دينكم كلكم، اقسم بالله يسعد دين سارة. يسعد دينكم. استي بالقلب. ركزوا يا اخوان، قفاز. جابوا الكيف، ما عندوش قفاز. عندهم قفازات هيك ما بيصير، ما عندهم قفازات. زين يخرب يا اخوان. نركز ملاكي زي يسعد دينك كمان قفاز. لا لا بس قفاز واحد. نركز ما نخسر وخلص. كل سكرنا ال live ب 12 win، يعني الونات رجعنا رجعناهم. حد معه قفاز؟ Easy. ما فما حد عنده قفاز؟ غادة سامحيني، بس انت يعني احنا مستوانا اقوى. حاليا ما يحتاج، لا. ما انتهت الجولة، ما انتهت، مازالت. قفاز. قفاز. قفازات بالهبل عندنا، ولك عندنا كثير قفازات كثير. قلت له ورد بال box، قلت له ورد بال box. عشان ما يشتغلش يخرب بيت كوكب. هو لما يزتوا ورد بال box الهدية تمشي 3. استي 5 قفازات، خليهم خليهم، مش ضروري ننشرهم كلهم. ونحن ولا بس اسمعي جحفلة ما في. شو جحفلة ما في؟ إذا جحفلوا جحفلوا. ما تجحفلوش بالله عليك. بحياة يعني عندنا 12 win، ما تجحفلوا. ما يجحفلوا يا اخوان. ما في شيء، ما في شيء. يا زلمة يسعد دينكم، يا زلمة يسعد دينكم. ملاك قفاز وزين قفاز وملاك، شكرا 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 شكرا. الاخرى زين شكرا وسارة شكرا، يسعد دينكم. غادة الله يخليكم كلكم. غادة شوفي، غادة غادة ركزي معي. قل. شو بدك تحكي؟ بدك تحكي شغلة من تونس الحبيب لمتابعين ينال الخياط كالآتي. شنو؟ عاود لي ما فهمتش. من تونس الحبيب، تونس، تونس اللي انت فيها، صحيح. لينال الخياط. لينال الخياط. نحبكم بزاف 20 مرة. اوه ما تلزني تعقدت كان نقولها. والله ما نجمش نقولها، انا قوليها. كيف نقولها؟ صعيبة، سهل لي في الجملة، سهل. قولي. سهل لي في الجملة. ليش ما تحبينا يخرب؟ قولي. ليه صعيبة؟ إذا مين صعيبة؟ قولي. عاودها، نسيتها. وأنا نسيتها. من تونس الحبيب. متابعين ينال الخياط نحبكم بزاف، نحبكم برشا. من تونس الحبيب متابعين الخياط. هكا. هكا؟ لا، ينال الخياط. ينال الخياط نحبكم برشا. من تونس 20 مرة. يوه، 5 وغيرهم والله ما فيني. اسمعي، 20. 20 برشا، 10 بي. اختك الكبيرة رغم ما تقدرني اول مرة تلعب معاك تقول لي هذه جولة تعارف. أصفير. يلا. من تونس الحبيب، حب كبير لبنال الخياط. مين يبني اللي يخرب بيت؟ شنو اسمك صعيب واللهجة صعيبة وكله صعيب. مين عاود لي باللو. انت مش بنال؟ يبنبل اللي هو، لا انا ينال. ينال، okay. Okay sorry والله نشوف فيها بي. في بالك اسمك اول مرة يعرضني اسم ينال؟ عادي، ما فيش منه بتونس، هو مغترب حاليا اسم ينال، بس برا البلاد موجود بالاردن. انا اول مرة صعيب. صعيب، انت كل شيء عندك صعيب، فيش شيء سهل. ليه؟ هذا كبير. اسحبيه من ذانه. يلا غادة ركزي. من تونس الحبيب. الله، اذاعة ولا اذاعة، يلا. حب كبير لينال الخياط. متابعينه. متابعينه واهله، كل الاشخاص. بدون اهل، بدون اهل، بس متابعين. لا والله، لا والله، الله يخليك لكم على راسنا. الله يسعدك. شنو هذاك هو قلت كلام باهي سيب. هاو لاباس، يلا قولي. من تونس الحبيب، شنو نقولها بالغلط وما تلومني اذا قلتها غلطه، ما تلومني. طب يلا قولي. من تونس الحبيب متابعينا الكرام. يخرب. اكتبها لي في ورقة راح اقولها المرة الجاية. Okay خلص خليكي عبنال احسن. انا بقول من تونس الحبيب بنحب نقول لك شكرا لك، تشرفنا فيك والله. والله وانا كمان، الله يخليك يا رب. ميرسي. الله يخليك. Thank you، bye bye. يا والله حال صعيبة اللغة، صعيبة. صعيبة اللغة؟ إذا أنا بحكي معك طبيعي، أنت بتحكيش معي طبيعي. يي. استنى شوي. من تونس الحبيب. الشيخ، يا اخوان الشيخ مش فاتح يا اخوان، شكرا لكم والله، شكرا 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 شكرا. هيام، هيام شو مفتح على هسه؟ ليش فاتح على هسه؟ وينه اخوك؟ مين اخوي؟ اخوك اللي اجى هذيك اليوم؟ اللي قال زوجي. يخرب بيتك، مش هون والله، طالع والله طلع. هو توأمك ولا شو؟ بتشبهوا بعض كثير. هو أصغر كأنه مني. روبوت تبع الصين. الصين ها؟ هو اصغر مني، لا اخوي الصغير هو. الله اكبر، بتشبهوا بعضكم سبحان الله كثير. الله يسامحك ان شاء الله ده. لا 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 بحياة، اسمعي اسمعي، لا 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 لا، اقسم بربي، اقسم يمينا بالله هالمرة ما قسما برب العباد نسيت. اسمع والله كنت اسكر، اقسم بالله ما راح افصلها هالمرة، اقسم بالله كنت اسكر. اسمع هيام جد راح ازعل، خليهم والله اخبط راسك مع الحيطة، اقسم بالله هالمرة ماني فاصلتها. يلا بحياة ربك ساعة نجمع فيهم. لا والله والله ما دخلني حبيبي، انا ما دخلني. يا ناي يا اخوان. قولي تفضلي هيام. انا زعلانة. عطول ليه؟ عطول قصدي ليه؟ ان شاء الله مش عطول. ليه؟ عطول.